اليوم موجودين بجايتكس 2019 وبالتحديد بشيخ سعيد هو نمبر 1 على بوث شرطة دبي. اليوم احنا عم نعرض الاي فالكون سمارت جلاسز. هاي الاي فالكون سمارت جلاس عبارة على نظارة بتنلبس على الوجه وبتقدر تحدد الاشخاص المطلوبين. طريقة عمل هاي النظارة هي عبارة على 4G، تمام؟ فالنظارة مشبوكة براوتر ال 4G، وال4G مشبوك بغرفة العمليات بشرطة دبي. it can understand الاشخاص المطلوبين، وبنفس الوقت ارقام لوحات السيارات المطلوبة والاميريتس اي دي. زي ما احنا شايفين هون عندنا الانترفيس اللي هو بيقدر يعطيك الشخص المطلوب. هذا الشخص احنا حاطينه بالداتابيس از ميسنج بيبل، وبنفس الوقت بيقدر يعطيك اللوكيشن تبعته، واذا عندنا معلومات عنه في الداتابيس بيقدر يعطينا من ناحيه اميريتس اي دي، من ناحيه باسبورت او ناشوناليتي. وكمان عندنا بنقدر تو اد بيرسون اللي هو بهاي المرحله اللي هو الاميريتس اي دي، بحال كان في شخص مش مسجل بالداتابيس ولكن مشبوه، بوقفوا الاوفيسر وبيطلب منه الاميريتس اي دي ودايركت، بس بيقدر يعمل اد بيرسون وبيدخل الاميريتس اي دي تبعته، بيقدر يعرف كل المعلومات المطلوبه عنه. شكرا. عبد الله ابو حاتم، السيلز مانجر بشركه NNTC. احنا اليوم موجودين بجايتكس 2019 وبالتحديد على بوث GDRFA. احنا اليوم موجودين وعم نعرض اور نيو سوليوشن اللي هو سمارت اتندنت سيستم. هذا الداشبورد بيقدر يحكي على السمارت اتندنت سيستم، اللي هو لما انت تروح الصبح كموظف على الشغل ما في داعي تعمل تشيك ان من ناحيه بصمه او الاكسس كارد، دايركت الكاميرات الموجوده بالانتيتي تقدر تقرا دخولك وخروجك من المكتب، وبنفس الوقت هي مشبوكه بالاتش ار سيستم. واحنا عملنا سمول داشبورد لانه هو طبعا فيه ارتفيشال انتليجنت اللي هو بيقدر يعرف الايموشنز، بيقدر يعرف الافريج ايج. Here at NNTC we provide innovative VR and AR technology to train employees on safety procedure and equipment operation procedure. Here we can go through the facility using virtual reality and go to each part of the facility and get real-time information about the equipment operations. At the same time, you get a notification about an incident in this in real time to react in an efficient way. I'm the head of NNTC. Today at HPE booth in GITEX we are showing our AI solutions for the drone autonomous flight and advanced video analytics. Of course, in this pavilion we don't have tractors or trees or something else, so we picked face recognition as a use case for AI. صباح الخير، معكم وسيم حماد من شركة NNTC. أنا شغال مدير تطوير أعمال في الشركة، واليوم نحن مشاركين بجايتكس مع البارتنرز تبعونا، واليوم حابين نحكي على البرودكتس تبع الشركة. بنبلش نحن مع الاي فالكون، النظارة اللي لابسها أنا. نحن بشكل عام بالشركة بلشنا تطوير هذا المنتج من حوالي سنة، وعندنا الفيرجن الأولى هي عبارة عن بوكس بنحط فيه حوالي 1 مليون بيكتشرز، ونحن فينا نعتبر انه هذا البوكس هو عباره عن فيس ريكوجنيشنز متحرك. كمان نحن حابين نحكي اليوم عن النيو فيرجن من الاي فالكون، وممكن ما انكم شايفين عباره عن بوكس صغير مقارنه مع الفيرجن القديمه الكبيره، وهون فينا نحط فيها اب تو 1 مليون بيكتشرز، ونفس الخصائص الموجوده في هذا البوكس موجوده هون مثل ما انكم شايفين. خفيفه الوزن، ممكن وضعها في اي مكان. كمان في عندنا اللي هو بودي وورم كاميرا، هي بتنحط مع ملابس الشرطي او ملابس السكيورتي اوفيسر. كمان تستخدم نفس الطريقه، ممكن يكون كونكتد معاها مع اي موبايل ابلكيشنز او مع الكوماند سنتر الموجود في الشرطه. بتمنى تشرفونا بزياره لفرجيكم اكثر ونتكلم اكثر عن الفيس ريكوجنيشنز، وبالاضافه لليوز كيسز اللي ممكن تستخدموها في مجال عملكم. شكرا لكم.